بدأوا يحرقون بالخيم، بدأوا يحرقون. هاي الخيمة دا تحترق، خيمة الطبابة، خيمة مال الطبابة هاي. شوف هاي الخيمة اللي يحرقوها، خيمة مال الطبابة ما بين التحرير وما بين الخلاني. هاي خيمة الطبابة، هاي دا تحترق خيمة الطبابة هاي.